نكون ان شاء الله ويا ربي يفرحهم كما فرحونا وديما تاع يا الجيري. وانتم تريفي فرج ان شاء الله. نهدي هذا الفوز لكل الشعب الجزائري وبالاخص الاشقاء فلسطين. كبيرة الحمد لله على الكاس، الحمد لله، الله ما جعل أفراح الجزائر دائما وأبدا، والحمد لله. الجزائر مبروك للحراك، والأجمل من هذا أنها كانت احتفالات بدون سيارات، والحمد لله إن شاء الله بدون حوادث مرور. نترحموا على إخواننا تاع جيجر إن شاء الله، الله يرحمهم إن شاء الله، ونتمنى من اللاعبين يروحوا للجيجل ويروحوا يتضامنوا مع العائلات إن شاء الله. نفتخر بهؤلاء اللاعبين وهؤلاء الأبطال الذين قدموا هذه الملحمة التاريخية من أرض الكنانة أرض مصر، ونهدي هذا الفوز لأشقائنا في فلسطين وأيضا أشقائنا المغاربة في كل من تونس والمغرب على وقفتهم التي وقفوا معنا. إذن نتمنى أن تدوم هذه الفرحة في أرجاء هذا الوطن. الله فيكم وربي يحفظكم وربي يحفظ الجيرية وربي يحفظ الوطن لكم.